من سيطرة الأحزاب وكذبها. هذا الشرط الأول. نوفر لهم سبل النجاح، المال والرعاية، لأننا بحاجة إلى الدعوة الدينية السمحة، لكننا لسنا بحاجة إلى سياسي صعلوك يتحجج باسم الدين، وعندما نأتي إليه يتحجج بالمرجعية، وعندما نذهب هناك يتحجج بالإمام، وعندما نذهب هناك يتحجج بالرسالة، ويدخلنا في إيراد ومصرف الكفر والإلحاد والتكفير. هؤلاء التكفيريين الظلاميين يجب أن يضرب على أيديهم بيد من حديد، مو بالكلمات، بالقول وفعل. نعم. من ناحية أخرى، جبهة المعتدلين الرباعية، هل تعتقد أنه هي هذه الحل للخروج من الأزمة اللي نمر بها الآن، أم أنها دخول آخر تحت العباءة الدينية؟ أنا لا أعتقد أنها دخول تحت العباءة الدينية. الانطباع الأول تعطينا أنها جبهة انشطارية. كان الكتلتين الأولى الائتلاف والاتحاد الكردستاني متفقين، يعني كتلتين، نعم، يعني جزئين. الآن أصبحوا 4، 2 أكراد و2 من الائتلاف. أنا أعتقد هذا تطور سياسي أمانة. على الأقل طرحوا ورقة مكتوبة شو يريدون يسوون. المطلوب الآن من الآخرين أن يقدمون ورقة أخرى. ايش راح يسوون؟ ليش يرفضون؟ ليش يوافقون؟ هذا ما أتمناه، حتى تكون لدي حكومة عراقية بقاعدة سياسية، ولدي معارضة عراقية واعية، حتى نكمل واحدنا الثاني، مو حتى ندمر واحدنا الثاني. يؤسفني أن أقول بعض الساسة الذين يطمحون أن يكون أحدهم رئيسا للوزراء يتمنى ويدعو ليل نهار لشياطينه أن تزداد العمليات الإرهابية في العراق، حتى يقول فشل الجميع وها أنا موجود. أستاذ مثال، وقت البرنامج شارف على الانتهاء، أترك لك الكلمة الأخيرة. العراق لن ينتهي، عمره آلاف من السنين. العراق لن ينتهي بوجود البنات والشباب الذين أخلصوا لهذا الوطن. عندما ينهض الأسد العراقي تتطاير الحشرات. شكرا جزيلا. لم يبقى لي إلا أن أتوجه لك بالشكر الجزيل، وشكرا لكم.